الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 25 من يوليو. الجيش الروسي تمكن من التقدم في جبهات مختلفة من دوبروبيليا وبوكروفسك وغيرها. الوحدات الروسية تشن سلسلة من الضربات باتجاه الداخل الأوكراني وفي البحر، وكذلك القوات الأوكرانية شنت عدة ضربات باتجاه الداخل الروسي. أين كان التقدم البري وما هي هذه الضربات جميعها؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية، وأعود لأطلب من حضرتكم مشاركة الفيديوهات. أصدقائكم يستحقون الحصول على هذه المعلومات كما حصلتم عليها. شاركوها ليستفيد الجميع وتعود وتنتشر القناة بشكل أكبر، وشكرا لكم سلفا. نبدأ الآن من العمليات الروسية باتجاه دوبروبيليا. الوحدات الروسية وتشكيلات مختلفة من الجيش تمكنت من الضغط بشكل كبير والسيطرة على أكثر من نصف بلدة بريتسكي. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون. تقدم بعمق 1.46 كيلومتر وبعرض 1.36 كيلومتر. العمليات الروسية في هذه الجهة مستمرة. نحن نتحدث هنا عن معلومات حيث يوجد الجيش الروسي أشير، حيث يوجد الجيش الأوكراني أشير. هذا ما يتم اعتماده. القوات الأوكرانية لا تزال موجودة في كامل هذه المنطقة، وتسعى الوحدات الروسية إلى اقتحام المزيد من الشوارع لاستكمال السيطرة على بليتسكي. كيف حصل كل هذا ولماذا هذا الضغط السريع من الجيش الروسي؟ هذا الضغط لم يكن بناء على هجوم واحد. إن كنتم تذكرون قلت لكم سابقا، وهنا من كان يتابع الفيديوهات سيتذكر كلامي، الجيش الأوكراني كان في بليتسكي محاط بالتحصينات من هنا ومن هنا، والجيش الروسي عمل منذ فترة على التقدم في هذا الاتجاه والضغط في هذه الاتجاهات حتى يمكن قول يطوق الأوكران، يربط مناطق السيطرة هنا ببعضها البعض فتصبح القوات الأوكرانية محاصرة. الجيش الأوكراني بدأ بالتراجع تلقائيا والتمركز في أطرافها الغربية. هذا التمركز هنا يسمح للجيش الأوكراني في حال اقترب الروس أكثر وقاموا بتطويق المنطقة بالخروج من المنطقة هنا سريعا، أو بإحداث أو بشن هجمات قريبة تمكن القوات الأوكرانية من فك أي طوق ومنع الطوق أن يكون سهلا، خاصة في حال تعرض ضربات من الطرفين. لذلك هذا الذي حصل، ضغط الروس من الجهة الشرقية وتراجع الأوكران. أما على صعيد العمليات في جبهة بوكروفاسك فهنا أيضا من يتابع الفيديوهات يعلم مسار الأمور. الجيش الروسي تقدم وسيطر على كامل هذه المساحة باللون الزهري وسط التحصينات الأوكرانية. هذا التقدم الروسي كان بعمق 850 مترا بامتداد 3.62 كيلومترا. الوحدات الروسية تواصل تقدمها في هذه المنطقة. هذه العمليات يعني كما تلاحظونها أحبائي مستمرة، والضغط مستمر على الجيش الأوكراني، حيث في حال قام الروس بإغلاق المنطقة هنا ستكون كامل الوحدات الأوكرانية في هذا الاتجاه أمام وضع لا تحسد عليه. كذلك الأمر يعمل الجيش الروسي كما أشرنا في وقت سابق على إغلاق المنطقة الموجودة هنا لحصار الوحدات الأوكرانية الموجودة في هذا الاتجاه. وهنا أعود أقول لحضرتكم وما توفره الخريطة التحصينات التي أقدمها لحضرتكم، تلاحظون أن التحصينات تلعب عاملا سلبيا بالنسبة للوحدات الأوكرانية بالنسبة لانسحابهم. فهل ستستطيع القوات الروسية حسم المعركة وإغلاق هذه الجيوب في هذا الاتجاه؟ هذا ما يجب انتظاره. أما على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى ففي شازيفيار الجيش الروسي يواصل تقدمه وتوسيع سيطرته في جيرفوني. هذا التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. عمق التقدم بلغ 880 مترا بعرض 580 مترا. الجيش الروسي يواصل عمل في هذه الجبهة التي تضم يمكن قول كثافة من التحصينات أسنان التنين، الأسلاك الشائكة، وكما تلاحظون المواقع الدفاعية هنا على طول الخطوط. الأمر ليس بالسهل، والاختراقات يعني فعلا كما تلاحظون لا تتم بالأمر السهل.
كذلك الوحدات الأوكرانية يعني تحاول قدر الإمكان الدفاع ومنع أي سقوط لهذه المنطقة بيد الوحدات الروسية. الانتشار الأوكراني في كامل هذه المنطقة يعني يحاول استيعاب الهجمات الروسية من اتجاه ضاحية شيفشينكو في شزيفيار، العمليات في ميكولاييفكا، العمليات في شيرفوني، وكذلك العمليات من ضاحية يوجني وزميليانكي في شزيفيار. نحن اليوم موجة عمليات أوسع إن أمكن القول تمتد من جبهة شرقي كوستانتينيفكا باتجاه ستينكي وباتجاه المنطقة هنا ككل. يعني الخريطة فعلا معقدة، فلكم أن تتخيلوا الوضع على الأرض كيف هو. هكذا هي الحال، والأمر ليس بالسهل على أي من الطرفين في هذه المعركة. أما على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، فكانت الوحدات الروسية في مقاطعة خاركيف في جبهة فولشانسك قد واصلت التقدم نحو بيليكولودياز. سيطر الجيش الروسي على هذه المنطقة الموجودة أمامكم باللون الزهري في محيط فولوخيفسكي. هذا التقدم كان بعمق 2.25 كيلومتر بامتداد 3.68 كيلومترا. العمليات لا تزال مستمرة، وهدف القوات الروسية كما أشرت لكم في وقت سابق هو الضغط باتجاه بيليكولودياز من عدة طرق، وما بين هذه الطرق كما تلاحظون. واليوم الجيش الروسي يتقدم في هذا الاتجاه، يحاول قطع الإمدادات على طول هذا الطريق الذي يأتي من المنطقة هنا، وبالتالي يحاولون الضغط بشكل أكبر وأوسع بامتداد 180 درجة على كامل المنطقة هنا، على هذه البلدة الهامة للغاية. الوحدات الروسية لا يجب النظر إلى عملها في هذا الاتجاه فقط نحو هذه البلدة، فالعمليات مستمرة. دققوا أين معي، مستمرة باتجاه فيلتشا، باتجاه المنطقة هنا بيليكولودياز كما أشرنا، باتجاه المنطقة على طول النهر. وفي هذه المنطقة هنا حيث تحاول القوات الروسية الالتقاء ببعضها البعض على طول هذه المساحة، حيث تبعد 19 كيلومترا وربع عن بعضها البعض، وتحاول حصار المجموعة الأوكرانية كاملة في هذه المنطقة. نحن اليوم أمام سلسلة عمليات وليست لوحدها فقط. وكذلك الأمر فيما يتعلق بالضربات، تواصل القوات الروسية ضرباتها باتجاه السفن الأوكرانية الموجودة في البحر، وكذلك باتجاه موانئ إزماعيل، وباتجاه أوديسا ويوجني وتشورنومورسك، وكذلك باتجاه الميناء في ميكولاييف. هناك ضغط كبير من الجيش الروسي على السفن الأوكرانية، وكذلك تحاول القوات الأوكرانية الضغط باتجاه السفن الروسية في بحر أزوف. أما على صعيد الضربات بالمسيرات، ففي منطقة بولتافا الوحدات الروسية تواصل استهداف محطات الوقود في بولتافا وفي غيرها في محاولة للضغط على قطاع النفط مقابل الضغط على قطاع النفط في روسيا. وعلى صعيد الضربات بالمسيرات، كان الأوكران قد تحدثوا عن ضربة على بعد نحو 2000 كيلومتر من خط الجبهة. يعني كان هناك محاولات من الأوكران لاستهداف، كذلك جرى استهداف سفن يعني في بحر قزوين على بعد نحو 909 كيلومترات. القوات الأوكرانية تواصل إرسال ضربات باتجاه بحر قزوين في المنطقة هنا. الضربات لا تتوقف، الدفاع الجوي الروسي يعمل، الدفاع الجوي الأوكراني يعمل، وبالتالي هذه الحرب مستمرة من الخطوط الأمامية إلى الخطوط الخلفية. فتأكدوا أن تكون متابعتكم مستمرة ودائمة لكافة ما يتم عرضه في هذه القناة من فيديوهات مختلفة. ظهرا كان هناك فيديو إضافي نشرته حول أمر معين. أتمنى دوما مشاركة آرائكم، مشاركة الفيديوهات، لينضم أصدقائكم إلينا. لا تنسوا الدعم، دعمكم هام للغاية. وشكرا على كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.